السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي في الله، حياكم الله جميعا، الله يجازيكم بخير. واحد الأمر اللي ثار انتباهي وحبيت أنني نشاركه معكم، الله يجازيكم بخير. خذوا الأمر بجدية. بالنسبة للأخوات اللي كيلصقوا الضفار عند كوافورة وكيبقاو بهم مدة طويلة وكيلصقوا حتى الشعر، حتى هو اللي كيتخيط مع الشعر ديالنا، فما كنعرفوش فوقاش يجي الاجل ديالنا، ويقدروا ما يقدروش انهم يحيدوا لينا داك الشعر او دوك الضفار او دوك الشفار، ويقدروا يمشيو معنا للقبر ديالنا. فالله يجازيكم بخير، ردوا بالكم بلاش من هذا الشيء هذا. يعني الله خلقنا في كامل الجمال ديالنا، ما نحتاجوش اننا نزيدوا الضفار او نزيدوا الشعر باش نبانوا جميلات. فيكفي اننا نصليو الصبح ديالنا ونحافظوا على الاذكار ديالنا ونعمل، يكفي اننا نتوضاو 5 المرات في النهار، فهذا كافي باش نبانو زوينات ونصليو. فالله يجازيكم بخير، هذا الامر راه مهم جدا، ونتمنى انكم تاخذوا الموضوع بجدية. حياكم الله جميعا، استودعكم الله.